ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ قبل اي حاجة نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان توصل لكم كل فيديوهاتي. النهاردة هنعمل مع بعض الراديو بتاع زمان. اولا هو كديكور هو ديكور حلو جدا، يعني هيدينا الفايبس او الروح الحلوة بتاعت زمان. ثانيا بقى هو ليه استخدامات تانية خالص، يعني هنعمل فيه درج نشيل فيه الرفايع، الحاجات اللي بتضيع مننا في البيت، ريموت التلفزيون، الكلام ده كله. تالت حاجة بقى والأهم إن هو حامل مناديل، يعني مش مجرد ديكور وخلاص على الفاضي، فهيبقى مفيد لينا في البيت ولذيذ. فعايزين تعرفوا نعمل الكلام ده كله ازاي؟ يلا نسمي الله ونبدأ الفيديو بتاعنا على طول. اول حاجة جبت قطعة خشب سوليتكس، او بمعنى اصح قطعتين نفس المقاسات، 45 سنتي عرض و31 سنتي طول. وهاجي من فوق هقوم واخد 3 ملي، او هقيس 3 ملي من اليمين ومن الشمال، هتفهموا دلوقتي معايا. وهاجي من تحت اجيب اي حاجة بس مدورة كده، ايه تخليني اعرف اعمل الكيرف من اليمين ومن الشمال برضو. وهاجي بقى من الكيرف اللي احنا عملناه تحت اوصل لحد ال3 ملي اللي احنا عملناهم فوق، من اليمين ومن الشمال. هاجي بقى من ال3 ملي اللي عملناهم فوق نعمل الكيرفات بتاعت فوق. كده احنا تمام لحد دلوقتي. هبدأ بقى ايه اقطع الزيادات اللي في الجنب. انا يعني بوريكوا ايه بعد ما جبت من الاخر، هي طبعا يعني تقيلة شوية عن كده، بس انا بوريكوا النهاية يعني. وبعدين قطعت الكيرفات بتاعتي وصنفرتها كده على خفيف عشان اظبط الشكل. نبدأ بقى نعمل ايه الواجهة بتاعت الراديو. اول حاجة بقيس من تحت 2 سنتي، وبعدين هاخد خط، وبعدين هقيس من الجنبين 1.5 سنتي، وبعدين ايه اخد خط من اليمين ومن الشمال، 1.5 سنتي من هنا و1.5 سنتي من هنا. نيجي بقى على الجزء اللي فوق، هاخد سنتي، بقيس سنتي اهو، وهقوم ايه شدد الخط بتاعي. كده احنا تمام. هاجي بقى اقيس من الخط اللي تحت 8 سنتي، وعلمت من هنا ومن هنا، اقوم ايه شدد الخط بتاعي، ومن المسطرة من فوق بعرض المسطرة هاخد خط تاني فوقيها. والجزء اللي علمت عليه ده بقى هقطعه واجيلكوا قطعناه. دي كده الواجهة بتاعت الراديو. نبتدي بقى ايه، دي الجناب وفوق وتحت بتوع الراديو. الجناب العرض بتاعها او العمق 21 سنتي، والارتفاع 31 سنتي. نيجي بقى لفوق وتحت اللي هو الأرضية والحتة اللي بيطلع منها المناديل، 21 سنتي عرض و45 سنتي ارتفاع بطول الراديو. هبتدي الأرضية الأول أحط غيرة عشان أظبط مقاساتي كويس الأول وتمام. أول ما أبقى تمام وكله يعني اتظبط، ببتدي إيه بالسوبر جلو اشتغل. وبعدين هلزق برضو إيه الجنب، وبعد ما بظبط بالغيرة وتبقى مقاساتي تمام بقوم شغال بالسوبر جلو عشان بيلزق في ساعتها. هاجي بقى للايه للجزء العلوي بتاع الراديو. جبت الستيكس بتاعت الايس كريم ورسمتها كده زي ما انتم شايفين، وبعدين ايه هقطعها. بصنفر بقى عشان ايه اظبط شكلها كده وتطلع كويسة. وبعدين بقى نعمل الفريم الداخلي بتاع الموجة اللي هو من تحت في الراديو. قطعت خشب عرض 3 سنتي. هو عامة الخشب ده السوليتكس ده سمك 3 ملي، عشان برضو دي معلومة لازم تبقوا عارفينها، عشان في منه كذا سمك. ولزقت الجزء اللي تحت الأول
زي ما انتم شايفين كده بالظبط. وبعدين هلزق الايه، الاجزاء اللي في الجناب. بلزق الاول من جوه، وبعدين اطلع اكد عليها من بره. هنا بقى هبدأ اعمل الدرج. قطعت القاعدة بتاعت الدرج والجناب ووش الدرج وظهره. هبتدي بقى ايه، احط غيرة على القاعدة من الجنب يعني، وابتدي الزق فيها جنب الدرج الاول بالغيرة. وبعدين ايه، بعد ما بلزق وبظبط دنيتي في المقاسات ان الدنيا ظابطة معايا تمام، ببتدي ايه، احط السوبر جلو كده زي ما انتم شايفين. عملت الدرج خلاص وكله تمام. هنخش بقى في المرحلة اللي بعد كده. جبت شوية ستيكس من بتوع الايس كريم واقسمهم على جزئين. عشان ايه، والزقهم ببعض كده زي ما انتم شايفين، عشان اعرف الزقهم كويس ويبقوا ماسكين في بعض كويس عشان هم كتار. فقسمتهم على جزئين. بعد ما لزقت كل جزء لوحده، هبتدي اجمعهم ببعض والزقهم بقى. دول هنلزقهم في ظهر الفريم عشان الدرج وهو طالع وهو داخل يبقى طالع وداخل في نفس المستوى، لا بينزل لتحت ولا بيطلع ولا اي حاجة من الكلام ده، يبقى في حاجة سنداه. وبعدين بقى ايه، جبت برضو قطع خشب نفس النوع سولتكس. عشان ايه، هحطها في ايه، في الجوانب، في الاربع جوانب من تحت ومن فوق، في اليمين وفي الشمال يعني، عشان تديني متانة للخشب. وبرضو لما اجي اصنفر الاجزاء الزيادة، واجي اعمل الكيرفات بتاعت الجوانب بتاعت الراديو، تبقى ايه، ما تبقاش فراغ، تبقى فيها خشب من جوه. شايفين انا بوريكم يعني الاجزاء اللي هتتصنفر بعد كده. نيجي بقى للجزء ده. هجيب شوية ستيكس برضو كبيرة والزقهم ببعض، ودي ستيكس صغيرة قطعتها. هوريكم كل ده هيتعمل فين، واحدة واحدة هنمشي مع بعض هعرفكم. دول 6 قطع اللي بلزقهم في بعض. خلاص بصوا، شايفين انا جايب الستيكس الكبيرة دي اللي هي بتاعت الايس كريم بس الطويلة، اكبر حاجة. ده هيبقى المجرى اللي بيمشي عليه الدرج. بظبط كده في الجناب والزق بالسوبر جلو. وبعدين بحط بقى دول كده عشان ايه، دول اللي احنا لسه لازقينهم، عشان احط المجرى اللي فوق وتبقى مظبوطة معايا في المقاس. ظبطت ولزقت، اشيلهم والزق بقى الباقي. هبدأ بقى ايه، احط الدرج واظبطه بالطريقة اللي انا عايزها عشان يبقى ايه، ثابت زي ما هيدخل وهيطلع. وابتدي الزق بقى ايه القطع اللي احنا عملناها في جنب الدرج عشان تبقى ماشية ما بين المجرى. هحط واحدة فوق يعني، انا هحط فوق ومن تحت ما بين المجرى، عشان تبقى مالكة معايا الدرج ايه وهو في الدخول والخروج. طبعا هعمل كده في الدرج من اليمين والشمال، بس انا بوريكم جزء واحد يعني. هقعد ايه لحد ما اظبطها كده بالغيرة الاول، وبعدين ايه، بعد ما تمسك شوية وبعد ما ظبطتها اقوم مطلع الدرج ولازقها بالسوبر جلو. هسيبها تنشف خالص وتمسك، وبعدين الزقها بالسوبر جلو. هلزق بقى السقف بتاع الراديو. وبعدين بقى نعمل السماعات. جبت القماش الخيش ده، هحط قطعتين فوق بعض وهحط من تحتهم آه اسمه ايه الورق ده، ورق زبدة. افتكرت، ورق زبدة. وجبت من الموان السلك المربعات ده. وهبتدي ايه، زي ما انتم شايفين بلزق بالسوبر جلو السلك، ومن تحتيه قطعتين القماش الخيش، ومن تحت ورق الزبدة. وبعدين قصيت الزيادات وطلع بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. هبدأ بقى ايه، اظبط السماعات بتاعتي والزقها من بره كده بالسوبر جلو. اظن الموضوع ايه سهل.
نعمل بقى ايه؟ عملت علبة اللي هتشيل المناديل، العلبة اللي هتشيل المناديل من فوق. وقلبت الراديو طبعا عشان ايه؟ اعرف الزقها بالسوبر جلو وتبقى ماسكة نفسها. وبرضو حطيت شوية خشب ايه؟ للمتانة، عشان تمسك العلبة اكتر. وبلزقها في الجنب ده وفي الجنب ده. لو وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا، ياريت تعملوا لايك عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس، واللي منكم لسه مشتركش في القناة يشترك. ما تنسوش دوسوا على زرار الجرس عشان توصل لكم كل فيديوهاتي. بس كده. وبعدين ايه؟ هحط برضو قطعة كمان كأنها شدادات كده، ايه؟ تمسك العلبة اكتر. وبعدين جبت بقى قطع ستيكس قطعتهم قد بعض. هتعرفوا كمان شوية هنحطهم فين، بس افتكروا. نعمل بقى الواجهة بتاعت الجزء بتاع الموجة. هبتدي بقى عملت وشين شبه بعض، ودول اللي هيبقوا من ورا، وبلزقهم كده زي ما انتم شايفين. والواجهة الأمامية اللي هناك خالص اللي أنا هلزقهم فيها دلوقتي. 3 قطع هم. والزق بقى بالسوبر جلو بعد ما اخلص. اجي بقى للجزء من ورا، وهبتدي ايه؟ افرغ مكان عشان اعرف ابيت اللوحة الشفافة او الكلام ده كله، اعرف ابيته وتبقى الدنيا تمام. فبالميني كرافت ابتديت اصنفر كده زي ما انتم شايفين. نيجي بقى للجزء بتاع ظهر الراديو. رسمت البوابة اللي هتبقى بتتفتح وبتتقفل، وهبتدي ايه؟ اقطع. خلاص قطعتها، ورسمت على البوابة دايرة كده زي ما انتم شايفين، وهنبتدي ايه؟ نقطع. دول القطعتين بتوع الستيكس اللي قطعناهم ولزقناهم وحطيناهم في المكان ده عشان الدرج يبقى اخره في الدخول لحد هنا. وجبت قطع المغناطيس دي من الموان برضو، ولزقتهم على ستيكس. سوبر جلو بيلزق ما بيطلعش حاجة تاني بصراحة. وبالعكس كده زي ما انتم شايفين من فوق الدرج. والمغناطيس التاني هلزقه في الدرج نفسه من قدامها بالظبط. هاجي بقى للبوابة. جبت المفصلات الصغيرة دي، وهبتدي ايه؟ يعني اعلم مقاساتها، مقاس عرض المفصلة مكان ما احطها. وبعدين بعلم مكانها عشان اقطع الجزء اللي هبيته فيها، اللي هبيته في البوابة يعني. قطعت وصنفرت وظبطت الدنيا، واشوفها هتبقى بايتة كويس. تمام تمام. ابدأ بقى ايه؟ الزق المفصلة في البوابة الاول، وبعدين الزقها في الايه؟ في الظهر. وبعدين هبتدي الزق برضو جزء المغناطيس ده زي اللي في الدرج، والجزء بتاعها في البوابة. الجزء المغناطيس بقيته اللي في البوابة نفسها. هنلون بقى الدرج من جوه بلون بني فاتح عادي. وبعدين بقى ايه؟ هبتدي احط غيرة ونلزق الظهر بتاع الراديو. غيرة الاول عشان ايه؟ نظبط مقاساتنا. وبعد ما نظبط مقاساتنا بقوم ايه؟ بالسوبر جلو. هبتدي بقى اجيب الماني كرافت واشتغل على الجوانب بتاعة الراديو كلها، ال4 جوانب زي ما انتم شايفين كده، الحروف بتاعتها عشان تدي الكيرف اللي احنا عاملينه في الوش والظهر. زي ما انتم شايفين ايه؟ عملنا كيرفاتنا وظبطناها بالصنفرة، والدنيا اتبهدلت. بس يا رب يعجبكم. بعمل بقى ايه؟ الوش بتاعها والحروف والكلام ده كله.
اشتغل بالصنفرة كده زي ما انتوا شايفين كده. انا خلصت ايه الصنفرة. بصوا المنظر بقى عامل ازاي. الواجهة بقى هبتدي ايه افرغ الاجزاء اللي احط فيها ايه كلمة فوليوم وتيوننج. هبتدي برضو ايه افرغ من ورا عشان يبقى سهل عليا في ان انا اقطع القطع دي وابيتهم كويس. قطعت بقى صنفرت بالميني كرافت زي ما انتوا شايفين المنظر كده. وبعدين هفرغ بقى دول. وبعدين هدهن بقى الوش والفريم ب بسبراي لونه كريمي. هرش يعني. بعد ما رشيت السماعات والفريم من تحت، بصوا شايفين المنظر. جبت لون بني فاتح بقى وهبتدي ايه الون الراديو كله. بس خليكم ماشيين بالفرشة في طريق واحد زي ما انتم شايفين كده. وبعدين هلون الفريم. وبعدين جبت بقى ده اللي هعمل بيهم البكر. جبت غطيان من جراكن. وبعدين قطعت القطع الخشب المدورة دي على اصغر يعني من البكر سنة يعني عشان يدي شكل. واخبي النوع اللي مكتوب او البراند يعني. ورشيت البقرة نفسها بالكريمي بالسبراي كريمي. والقطعتين المدورين لونتهم بالبني. نبدأ بقى ايه نلزقهم ببعض زي ما انتوا شايفين كده المنظر. بعدين بقى ايه جبت دوسيه الشفاف ده وكلمة تيوننج كنت طابعها هي وفوليوم. وبعدين هقطعهم كده زي ما انتوا شايفين. ودي الموجات برضو طبعتها وحطيتها في دوسيه. وابتدي بقى ايه الون الواجهة بتاعت الموجات او واجهة الدرج. وبعدين بقى الدوسيه بلزقه بالغيرة كده عشان ايه يمسك في بعضه ويثبت معايا الورقة. بشوف بس ايه هحط الغيرة فين عشان اثبت الورقة بتاعت الموجات في المكان الصح. فبحط الواجهة بس وابتدي اظبط بقى الدنيا. وبعدين جبت خلة عشان نعمل بيها المؤشر. ابتديت اظبطها واصنفرها وتمام. هلونها بقى بلون ايه احمر. وبعدين جبت بقى الورق الشفاف ده ورق الطباعة. ورق طباعة حراري يعني. وابتدي ايه احط غيرة وابيته. ممكن بقى تحطوا اكريليك تحطوا ورق شفاف اللي انتوا عايزينه. انا بجيب لكم السهل يعني. والزق كويس. وابتدي ايه احط غيرة على الجزء بتاع الفوليوم والتيوننج واظبط كده والزق. بعدين بقى هبدأ ايه اظبط مكان البقرة. ظبطتها الزق بالسوبر جلو عشان الايدين دي هتفضل تفتح الدرج وتقفل. وبعدين المؤشر هقوم ايه حطه كده زي ما انتوا شايفين. حط عليه شوية غيرة واقوم لازقه بقى في المكان اللي انا عايزه يتثبت فيه. بصوا الموضوع طالع ما شاء الله حلو ازاي. اخر حاجة بقى هنلزق الواجهة في الدرج نفسه برضو بالغيرة الاول بثبت. وبعدين عشان مش مصور وانا بحط سوبر جلو فهظبط المقاسات والدنيا وبعدين احط سوبر جلو. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ولو عجبكم بقى ما تنسوش السبسكرايب واللايك
ويا رب تشوفوا فيديوهاتي القديمة والفيديوهات اللي جاية. ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. سلام.